بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي وبناتي طلاب تالتة ثانوي أدبي، أنا عندي النهاردة المراجعة النهائية إحصاء في المراجعة النهائية في المعاصر. السؤال الأولاني بيقول لي اختر الإجابة الصحيحة. مديني السؤال الأولاني بيقول لي أوجد الوسيط من مسألة الساق والأوراق. هنا طبعا المسألة دهيت فيها القيم مترتبة ترتيبا تصاعديا من الصغير للكبير. بالنسبة للساق وبالنسبة برضه لما يديني المفتاح بتاعنا يقول لي 24 وهنا في الأوراق 7 يبقى 24 و7 من 10. تمام. طيب هنا بقول عايز الوسيط، هي القيمة التي تقع في المنتصف. طيب ايه القيمة اللي في النص؟ تعالى نعد كده. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 قيمة. ال 15 قيمة يبقى 7 في الأول و7 في الآخر، والقيمة اللي في النص هي دي الوسيط. طب ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى هنا العدد اللي هو الوسيط اللي 25 و8 من 10 على حسب المفتاح اللي هو مديهولنا. يبقى الوسيط هو 25 و8 من 10. دي بالنسبة للسؤال الأولاني. نيجي للسؤال الثاني. السؤال الثاني هنا بيقول لي إذا كان أو عند حساب معامل الارتباط لسبيرمان. معامل الارتباط لسبيرمان اللي وراه اللي متغيرين س وصاد، وكان مجموع فرق الرتب تربيع بتساوي 63 ونون اللي هي عدد القيم ب8، فإن الراه بتساوي. الراه اللي هو معامل الارتباط بيساوي طبعا القانون بتاعنا بتساوي 1 ناقص 6 مجموع فرق الرتب تربيع على نون في نون تربيع ناقص الواحد. طيب يبقى معامل الارتباط بتساوي 1 ناقص 6 في طبعا مجموع فرق رتب تربيع اللي هو ب63، يبقى هنا 6 في 63 على النون ب8 في ال8 تربيع اللي 64 ناقص 1 ب63. ال 63 تروح مع ال 63. طب 6 على 8 نختصرها في 3 ارباع. 1 ناقص 3 ارباع يبقى الواحد ناقص 3 على الأربعة، يبقى الناتج بتاعنا بيساوي ربع. الربع أنهي قيمة بدولك بتمثل لك الربع؟ الربع اللي هو 25 من 100. ده بالنسبة للسؤال الثاني. السؤال الثالث بيقول لي إذا كان نصف المدى الرباعي لمجموعة من القيم هو 9، فإن راه 3 ناقص راه 1. الرباعي الثالث والرباعي الأول الفرق بينهم بتساوي كام؟ طب ما أنا عندي هنا نصف المدى الرباعي، نصف المدى الرباعي اللي هو بتساوي راه 3 ناقص راه 1 على 2. طيب نصف المدى الرباعي اللي هو قيمته مديها لي بكام؟ ب9، بتساوي راه 3 ناقص راه 1 على الاتنين. نضرب الاتنين في 9 بكام؟ ب18، يبقى راه 3 ناقص راه 1 بتساوي 18. الإجابة الصح بتاعتنا 18. السؤال رقم 4 بيقول لي إذا كان المتغيران يتزايدان معا أو يتناقصان معا فإن معامل الارتباط بينهم يكون. طبعا لما تيجي القيمتين اللي المتغيرين اللي عندنا لما يتزايدان معا أو يتناقصان معا يبقى التغير اللي عندنا تغير طرد. طيب لو في قيمة بتزيد والقيمة التانية بتقل التغير عكسي. لكن هنا بيشترط عليه بيقول المتغيرين يتزايدان معا أو يتناقصان معا. الإجابة الصحيحة التغير اللي هو بينهم يكون طرديا، معامل الارتباط يكون طرد. هنيجي على السؤال اللي هو رقم 5. السؤال رقم 5 هنا هو بيقول ألقي حجر نرد منتظم مرة واحدة على منضدة ولحوظ الوجه العلوي، فإن العدد الظاهر احتمال ألا يزيد هذا العدد عن 5 ولا يقل عن 3. يعني ايه؟ يعني ممكن يساوي 5 بس ما يزيدش، وممكن يساوي 3 بس ما يقلش عن 3. يبقى العدد ممكن يكون س أكبر من أو تساوي 3، أقل من أو تساوي 5. يعني عدد من 3 لغاية 5. يبقى ممكن يكون 3 أو 4 أو 5، يبقى 3 قيم على عدد القيم اللي هي بحجر النرد 6. طب 3 على 6 يبقى الناتج بتساوي نص. الاختيار الصح بتاعنا بتساوي نص. في معادلة خط الانحدار، معادلة خط الانحدار اللي هي بين ص على س أو خط انحدار ص على س،
بيقول لي ص ه بتساوي ب س زائد الألف إذا كان معامل س أقل من الصفر. طيب معامل السين أقل من الصفر، يقصد معامل س أقل من الصفر يبقى المعامل سالب. المعامل سالب. طب لما يكون المعامل اللي هي الب دهيت سالب، لا يبقى المعامل س يكون سالبا، فإن الارتباط اللي بين المتغيرين س وص يكون عكسيا. طب لو كانت الب موجب يكون معامل الارتباط بين س وص يكون طردي، وما يشترطش ان القيمة اللي هي موجودة قدام السين تكون مثلا 9/10 أو 7/10 أو 8/10 يكون قوي. لا، احنا عندنا الإشارة بس اللي بتحدد لك يكون موجبا أو يكون سالب. هنيجي للسؤال اللي هو رقم 7. في السؤال رقم 7 بيقول لي أي من الأشكال الآتية يعبر عن وقوع أي من الحدثين أ أو ب دون وقوع الآخر. طيب وقوع أحد الحدثين دون وقوع الآخر، يعني لما يجي يقول لي مثلا وقوع أ وعدم وقوع ب يبقى أ فرق ب. طب وقوع ب وعدم وقوع أ يبقى ب فرق الأ. طيب عايز دون وقوع الآخر يبقى الاتحاد اللي بينهم، يبقى أ فرق ب اتحاد ب فرق الألف. طيب فين الشكل الذي يدل على أ فرق ب اتحاد ب فرق الألف؟ يبقى الاختيار نمرة ج هو الاختيار الصح بتاعنا.